السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اليوم غادي نشارك معكم lunch box اللي درت لبنتي في الغداء. اليوم الاثنين، عرفتوا مع هاد الفاجعة ديال الزلزال، كنا تالفين، ما عرفناش واش غادي يشدوا الدراري حتى 4:30، واش غادي يشدوهم توقيت continu ولا، حيت السيمانة اللي فاتت كانوا كيشدوهم حتى ل 12:30. كنا كنديروا لهم غير ال lunch box ديال الفطور، كنا كنديروا لهم غير الفطور ديالهم. اليوم مني ديت بنتي للمدرسه، قالوا لنا ما غادي يخرجوا حتى ل4:30. ديت ليها lunch box درت ليها الفطور ديالها، درت لها فيه الطوست والفرماج والكاشير، ودرت لها عصير، درت ليها فاكهه، شوية ديال الخوخ وشوية ديال العنب، ودرت ليها القريعه ديال الماء وواحد طريف ديال الشوكولا. وبالنسبة للغداء ديالها غادي نشاركو معكم. انا درت ليها هاد les nuggets اللي على شكل رجيلات ديال الدجاج، عزازين عليها، هي كتبغيهم. ودرت ليها هكا طريفات ديال الطماطم وطريفات ديال الفقوس او الخيار اللي عندكم. درت ليها هاد المقارونيه اللي كتقلى بحال شيبس، كتجي على هاد الشكل، هي كتجي على هاد الشكل، كانت عزيزه عليها، درت ليها منها. ودرت ليها طريفات ديال الخبز غير قلال، هي ما كتبغيش الخبز بزاف. وهنا درت ليها القريعه ديال الماء ديالها، فيها شوية الماء بارد، ماشي الماء بارد بزاف، غير شويه، غير في الثلاجة العاديه. ودرت ليها التفاحة ديالها اللي قطعتها ليها هكا morceaux وشديتها هكا بلاستيك باش تبقى محافظة على اللون ديالها من الداخل، ما تكحاش. صافي، وغادي نسد ال lunch box ديالها. بالنسبة للناس اللي غادي يسولوني منين خديت ليها هاد ال lunch box، انا خديته من المدينه. الاول كنت خديته من كارفور، ولكن كان غير ال sac، فيه غير ال sac ب 195 درهم، غالي بزاف وماشي عملي. هذاك هو الخدمة ديالو زوينه، ال sac ديال الخدمة ديالو زوينه، ولا ماشي مخدوم بحال هكا، مخدوم احسن من هذا في الخدمة ديالو، ولكن غالي 195، وما فيش البواطه وما فيش القرعة ديال الماء. عاودت خديت ليها هاد ال lunch box هذا اللي كتشوفوا فيه المعلقة والفرشيط على هاد الشكل، وفيه هاد الاناء inox، الا بغيتو ديروا فيه الحاجة سخونة وتبقى تحافظ لكم على السخونيه. وفيه كما قلت لكم القريعه ديالو، وال sac ديالو كيجي على هاد الشكل هذا، وهو راه كيتسد، عنده هكا طرطاقات كيتسد. دابا انا خدامه بيد وحده، غادي نسدو ونعاود نرجع معكم. هانتوما البنات، بعد ما سديتو كيجي على هاد الشكل. صافي، وغادي ديروه في ال lunch box ديالكم. هاد القريعه راه ممكن ديروا فيها الماء، ممكن ديروا فيها العصير الا بغيتو ديروا العصير. انا حيت درت ليها العصير في الفطور ما غاديش نديروا ليها دابا. وصافي البنات، كتسدوا ال lunch box ديالكم. هاد ال lunch box البنات اللي غادي يسولني، راني خديته ب 140 درهم، عملي وزوين، رخص من الاول وزوين كما شفتوا. غير هو ما لقيتش فيه الوان من غير هذا اللون هذا، كاين فيه غير هذا اللون هذا، ما لقيتش شي لون اخر. كاين الوان في الطرموسه، في هاد ال boîte، كاين الوان، الا بغيتو الوان في هاد الترموس وفي هذا كاينين، ولكن في ال sac، كاع les sacs في هاد اللون كلهم. هذاك الشيء اللي لقيت باش نقضي ليها. كنتمنى يعجبكم ال lunch box ديال اليوم. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوناش البنات من لايكات لايكات. يلا السلام عليكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اليوم غادي ندير معكم السناك الثاني ديال الفطور وديال الغداء ديال بنتي ديال المدرسه. كنتمنى يعجبكم. درت لها هنايا التوست اللي دهنتو بالفرماج ودرت فيه الكاشير، ولا ديروا فيه رقائق الديك المدخن اللي عجبكم. كاين اللي كيبغي فيه غير الفرماج بوحدو، كاين اللي كيبغي فيه الفرماج والكاشير، اللي بغيتو نتوما. وكنهبط عليه في البانيني كي يتحمر شويه، يتقرمش. درت لها هنايا واحد البسكوي اللي كيعجبها ديال الطاكير، واحد نصف موزه، وهنا درت لها واحد السناك ديال المالح، واحد البسكوي مالح، واحد جوج ديال المادلينات. درت لها طريف ديال الشوكولات، هي عزيز عليها الشوكولات، درت لها طريف ديال الشوكولات، ودرت لها الفواكه الجافه. كيبقى لكم الاختيار، اي حاجة ديروها، اي حاجة عندكم، واخا غير كاوكاو، واخا اي حاجة راها كتنفع، وداكشي اللي هزو منها راه كتنفعهم. انا ما كتاكلش ليا هادشي كله، ولكن كاينين البنات هكا والوليدات كيتشاركوا معاها، داكشي علاش كندير ليها شوية بالزايد. وهذا في الفطور، هذا الفطور ديالها، وكندير ليها معاه واحد الدانون باي نكهة بغيتو حسب الرغبة ديال ولادكم. بالنسبة للغداء البنات، انا درت ليها اليوم غير les pâtes، سلقتهم في مليحة والزيت ودرت فوقهم الكيتشوب. درت ليها شوية ديال الخضر، هنا درت ليها الفكوس مقطعه كدوائر، والفلفله الخضراء. هي بنتي انا كتموت على شي حاجة سميتها الفلفله، كتاكلها خضراء. ودرت ليها واحد البيضة مسلوقة وفوقها شوية ديال الملح و الكمون. هنايا عندها القرعة ديال الماء ديالها وعصير اللي غادي تستعملوا في الغداء ديالها. صافي البنات، هادشي اللي درت ليها اليوم. كنتمنى يعجبكم ال lunch box ديال اليوم. صافي غادي نسدو ال lunch box ديالها وغادي نديروه ليها في ال sac ديال ال lunch box. هذا هو ال sac اللي قلت لكم شريته 195 درهم، طلع غالي بزاف. هو الخدمة ديالو البنات راها زوينة ومخدوم مزيان، ولكن غالي شوية، من نوع ديال مابيت. كما شفتوا غادي ندير ليها السناك ديال الغداء هو التحتاني، وغادي ندير ليها القرعة ديال الماء ديالها. غادي ندير الفطور ديالها هنايا، ندير ليها العصير، وهنايا دانون، وغادي ندير قرعه الماء. صافي وغادي نسد، غادي ندير لها واحد بحال السربيته دايرينها مع هاد ال sac هذا، فوقاش كياكلوا الوليدات ديالكم باش ما يعمروش الدنيا. غادي نخشي لها في الجناب. صافي البنات، هذا هو ال lunch box ديال اليوم. كنتمنى يعجبكم، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوناش البنات من لايكات. يلا السلام عليكم.